صفحة نمبر 28. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن وأتموا الحج والعمرة وأنفقوا في سبيل الشهر الحرام وقاتلوا في سبيله. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للعالمين ولله ما في السماء تلك آيات. وأما الذين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. सूरत नंबर 6 आयत नंबर 107. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا آخر الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله. من آمن تبغونها عوجا وأنتم. सूरत नंबर 10. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم ننجي رسلنا فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. الآن وقد عصيت قبل وجاوزنا ببني إسرائيل قال قد أجيبت دعوتكما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولدا سبحانه هو الغني. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي. सूरत नंबर 12 पहला हर्फ के साथ आखिरी यासीन.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يحصرون. وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. صفحہ نمبر 244. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على وقال الذين فأصابهم سيئة هل ينظرون إلا أن تأتيهم من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. صفحہ نمبر 346. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا إلا أساطير الأولين. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا. پہلا حرف میم آخری آمنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وترى الجبال تحسبها ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها. نمبر 34. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. صدق الله العظيم.